وسي راه ما مساليش السيد، راه عايش حياته وشغله هذا. راه الا دار شي حاجة راه غادي يكون عند العداله، العدالة بينه وبين القضاء، بينه وبين القانون. هاد الناس مالهم معاه؟ هي كاينه هاد الهضرة بصح، كاينه هاد الهضره. الانسان كيدي الرزق، كاين اللي دا 70، كاين اللي دا 60، المهم اقل ثمن هو 60 مليون باش يفهموا هاد القضيه. كلشي دا الاموال الطائلة وكلشي خدم على راسو، كلشي يستاهل. بالنسبة لي انا، اللهم بعدا دي داك 60 مليون ولا تبقى دائما واقف حدا اتصالات المغرب ويقول لك طلاب، ويقول لك ساعي. خويا ها حنا الحمد لله، قلتوا لنا حنا ساعي في اتصالات المغرب، دابا اللي عندي اتصالات المغرب راه سالات. الاسطورة ديال السي موسى الزغنغن، الزغنغن والسي موسى مرحبا، خصوص العرس الاسطوري ديال السي موسى. بغيت نشوف غير هاد الناس هادو كاملين بان لهم، لان كاين عراسات، كاين بزاف ديال الموسات، كاين موسى بزاف، كاين موسات على الجيب. ها هو الفرق اللي هو الاخر، السيد مسكين خدام على راسو، داير عرس، كيتمنى يكون عنده عرس تاريخي، عرس اسطوري من حقه. وكاينين شي موسات وحده اخرين جايبين واخدين الاموال ديال الشعب، واخدين الاموال ديال عباد الله، ودايرين هاد العجب هذا، وما كيهضر عليهم حتى لا حاسب ولا راقب. غير هو السي موسى العالي، انا بالنسبة ليا الله يسهل عليه موسى، الله يعطيه منوى، السيد دار داكشي اللي خصو يدار، مرحبا والف مرحبا. هذا هو الفريق الاحلى موسى في العالم. المهم انا من هذا المنبر عاودنا على الاجواء، كيفاش جات الاجواء؟ الحمد لله، عرس بحال جميع الاعراس، عرس عادي، عرس فيه العشاء، فيه الناس كتشطح، فيه الفنانة كاملين، السيد داير في داكشي زوين. علاش هاد الناس هادو انا ما فهمتش؟ انا بحال شي وحدين قال لك عادل كينتقد المنتقدين ديالو وكيجي من موسى، انا ما كنجي من حتى شي واحد. انا كنشوف السيد خدام على راسو، دار عرس اسطوري، يستاهلوا، الله يسهل عليه. انا ماشي حساد ولا انا ما كنبغي، الحمد لله. شوف حنا عندنا المغاربة، نهضر على المغاربة الحقيقيين ولاد الشعب ال vrai، حتى واحد فيهم ما حساد، كلشي بخير وخميرو، كلشي خدام على راسو، كلشي مزيان. شكون اللي كيتكلم؟ اللي كيتكلم هو داك مسكين اللي ما باغيش يعري على كتافو وينوض يخدم، ناضي يدير قناة في اليوتيوب وناضي يسب في عباد الله ويعاير في عباد الله، وحشوم عليه. هادشي اللي بغيت نقول لهم انا. انا بالنسبة ليا هذوك الناس الله يسهل عليهم، الريافه معروف الحمد لله. انا ريفي كنفتخر، انا انسان خطابي d'origine، ابا عن جد، الدم ديالي ريفي ريفي ومغربي. انا ماشي كنفرق بين الريافه والمغاربة، راه بحال بحال، راه ريفي راه هو المغربي، لان الشعار كامل كيجمعنا دائما، الله الوطن الملك، هذا هو ال vrai. علاش الانسان غادي يمشي لهاد الابعاد كاملة ويبقى يحسد في خوه المسلم؟ حشومه. وكان الغريب في الامر السي عادل اللي خلى الناس يهضروا بزاف، ان موسى ما حضرش نهار العرس. موسى ما حضرش نهار العرس. شغلو هذاك راه كاين ما كاينش. راه انا بزاف ديال الناس كنشوف الناس كيتزوجوا، كاين اللي كيحضر على خوه، كيجي كاين على الوزير ديالو كيحضر بلاصتو. هذا راه ما عرفت مسكين، ما فيه تا مليون ديال الفرق خاسر عليه، وكتلقاو جالس داكشي عادي، فين ما يحضرش موسى. موسى راه ما مساليش السيد، راه عايش حياته وشغلو هذاك. l'essentiel هو ما سارقش البلاد. هادشي اللي بغيت نوصل للعالم، هاد السيد هذا راه ماشي سارق البلاد، سيدي مريسكي الله يسهل عليه. راه كاين واحد الحمد لله عندنا واحد الامن في البلاد اللي هو قاضي، يعني كيدير شغلو، راه الا دار شي حاجة راه غادي يكون عند العدالة، العدالة بينه وبين القضاء، بينه وبين القانون. هاد الناس مالهم معاه؟ بينهم وبين الكره. الحمد لله عندنا امه ديال المخزن في هاد البلاد السعيدة كدير خدمتها، والحمد لله عندنا القانون، حنا فرحانين بان كاين القانون. علاش هاد الناس كيبقاو يهضروا؟ واش غير هو بوحدو اللي دار داك العرس لديك الدرجة؟ والله اسيدي الا شفت البارح غير في الصحراوه دايرين واحد العرس ما عمر، وهذاك فهمتي تكلاسا هو الثاني هذا العرس ديال موسى، الصحراوه هما الاولين وموسى هو الثاني. هذا هو الواقع. شو صاحبي. كاين اخبار هنا كتقول بانه الفنانة الاكثرية خدا 70 80 مليون. فين كاين المشكل؟ فين يدي حتى 900 مليون فين المشكل؟ ما يعيش، ما عندناش غرام ديال المشكل الحمد لله. حنا هي كاينه هاد الهضرة بصح، كاينه هاد الهضرة. الانسان كيدي الرزق، كاين اللي دا 70، كاين اللي دا 60، المهم اقل ثمن هو 60 مليون باش يفهموا هاد القضية. كلشي دا الاموال الطائلة وكلشي خدم على راسو، كلشي يستاهل. بالنسبة لي انا، اللهم بعدا دي داك 60 مليون ولا تبقى دائما واقف حدا اتصالات المغرب ويقول لك طلاب، ويقول لك ساعي. خويا ها حنا الحمد لله، قلتوا لنا حنا ساعي في اتصالات المغرب، دابا اللي عندي اتصالات المغرب راه سالات، ما بقاتش هنا في اتصالات المغرب، ولات كتبان لينا حنا يعني اول مرة كنشوف اتصالات المغرب مبهدله هذا العام. اول مرة اتصالات المغرب جابوا شركة جديدة بهدلوا هاد العام. عرفتي ديس باردة وبارده، ابرد اتصالات المغرب في الحياة ديالي هي ديال 2025. عرفتي لا لا لا، لا جمهور، لا فنانه، لا والحسد والبغض، وهذاك شي وحدين في الشركة بحال داك بين الفنانه. ما فهمتش انا، الانسان داير فتنة بين الفنانه، حشومه صاحبي. الفنانة كيبقاو ديما خوت، كيبقاو دائما كاينين، ولكن الفنانة طمعوا كيسحب لهم. ولكن الحمد لله سيدي ربي هما ضد فيهم، جاب لي سيدي ربي عرس اسطوري. فين يبان هذا العرس هذا قدام هذيك اتصالات المغرب ولا قدام ديك الشركة ديال اتصالات المغرب؟ راه هذا هو ال vrai. ولكن سي علي، شفناك الصيف تبارك الله، شفناك يوميا كنشوفوك في مهرجانات، يوميا كنشوفوك في حفلات، يعني اتصالات المغرب ما غاديش تاثر عليك تبارك الله، اطار فني. الحمد لله، الحمد لله. انا كيعرف المغرب كامل كيعرفني، انا انسان حقيقي، انا انسان معكس، انا انسان كنبغي ناخذ حقي. انا خدمت في موازين، اعوذ بالله من قلت، انا خدمت في موازين عطاوني جوج ديال les dates في اتصالات المغرب. غتجي شركة جديدة غتحيدها ليا. شكون هي هاد الشركة اللي غتحيد ليا انا هاد اتصالات المغرب؟ انا قالوا لي سيدي هاد الشركة شاده داك السيد، كيقول لي السي امينوكس. مرحبا بالسي امينوكس، خونا حبيبنا، كنعرفو انسان متالق الله يعبرها دار، ما عنديش غرام ديال المشكل. داك النهار هضر، ما قالش هضر مع امين، قلت له داك السيد راه خدام في الفن حاليا لانه في اتصالات، ملي كون كان فنان راه فنان، ملي كان بالفن كنهضروا انا وياه عادي. صاحبي الله يعمرها دار، عزيز علي انا بعدا، امينوكس عزيز عليا، هذا هو الواقع. باش نهضر معاه نقول ليه خدم لي ما كنعرفش نديرها، لان انا ماشي هصلاص بحال شي هصلاصه. كاينين خدامين في ذاك اتصالات المغرب وخدموا بالتهصليص، حنا ما كنخدموش بالتهصليص، حنا كنخدموا بالرجوله. الحمد لله الفنان الوحيد اللي ما عمره ما دق شي، ما كندقش البيبان، كنهضر على حقي في جميع المجالات، ندق الباب ما ندقش الباب، ومعروف عليا. الفنان الوحيد كنغني ما كناخذ غنى ديال حتى واحد، كنغني داكشي ديالي، كندير كلشي ديالي. الحمد لله هازين بيا ولاد الشعب، كنموت على ولاد الشعب، واحد من ولاد الشعب عاطيني قيمه، ولاد الشعب مكبرين بيا، ولاد الشعب، كنموت على ولاد الشعب، ومغربي وافتخر انني مغربي. واش ماشي من حقي نكون انا في اتصالات المغرب؟ هيا سالات اتصالات المغرب. دابا اتصالات المغرب ما بقات كتبان حتى شي لعبه، لانني انا ملي تهضرت على حقي، l'essentiel هو انني ملي هضرت على حقي بان اتصالات المغرب على حقيقتها. ما كنهضرش على اتصالات المغرب كشركة الكبرى، لان الاتصالات ديال المغاربه، اتصالات المغرب، ولكن على الشركة اللي دخلت على الخط، شركة ديال السي امينوكس دخلت على الخط، كاين شي وحدين فيها باغيين عطاونا قالوا لنا غنعيطوا لكم، عطاو الهواتف ديالنا، ما عيط لنا حتى شي واحد، وبقى فيا الحال. وانا ما يعجبنيش الحال بحال هكا، لان انا مغربي، وزيدون سيدنا هو اللي عاطينا داك les dates نخدمهم، سيدنا الله ينصرو، الله يشافيه، الله يخليه لينا. واش انا ماشي من حقي نخدم؟ راه من حقي نخدم، وانما ملي ولاو الفنانة كيدابزوا معانا وهما ولاو كيهضروا ويجي علاش باش يعطيو داك جوج فرانك. الحمد لله راه جا العرس الاسطوري وديت اللي بغيت، وانا عايش حياتي، لقيت la piscine زرق، والحمد لله هذا هو الواقع، كلشي ديال الله. معروف الصراحة في الصدق عليا، كنجي والله العظيم جينا خصيصا عندك، عارفين القلب كبير وكتهضر تبارك الله، جينا باش نوصلوا للمغاربة الحقيقه، ولان انت كما كتقول الحقيقة في دقيقه. شو المغاربة الحقيقيين ما كيرضاوش بالذل، ما كيرضاوش بالاستهزاء، ما كيرضاوش، فهمتيني؟ المغاربة الحقيقيين ما الحضايا، حيت كاين شي وحدين 1% ولا ما نص 1% اللي هما حضايا، ما كيوصلوش لداك الشيء اللي كيبغيو، هذاك غير حضيه. والسيد داير العرس الله يسهل عليه، وعلاش ما تهضرش على داك اللي دار العرس ديالو دار فيه على الغزال؟ يلا صافي، قال لك راه داو الحبس، وداو الحبس لان شوف هذاك سارق من اموال الشعب، هذا راه ما دا حتى شي حاجة ديال الشعب، واش دا شي حاجة من اموال الشعب؟ راه بصح كيما قلت لكم راه كاين بزاف ديال الموسات، بزاف ديال، كاين موسى وموسى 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 وموسات، ولكن كاين موسى اللي كي risquer بحال الناس ديال طنجه الله يعمرها دار، ناس طنجه تا هما كيديروا اعراس حق، وكيديروا اعراس فين تبان شي موسى، فين بان شي واحد، وما عمرهم ما شي واحد هضر عليهم. ولكن الناس كت risquer، الناس كتجيب الارزاق وكتبغي تبين الفلوس ديالها، ربي كيعطيك الخير، الاخر كيبغي يبين الخير ديالو فيه، ماشي من حقه، من حقه. الناس الشمال ولاد الخير، الناس ديال الناظور، الريافه كاع ولاد الخير، الحمد لله. كما كنقول لهم انا واحد الانسان ريفي وافتخر، لان شي وحدين كيقول لك اودي راه عادل مشى قال لهم انا قلت لهم انا كتمشي غني، كتمشي فقير وكتجي غني. نات واحد المرة قلت لا وراه نلعب الناظور وراه كاع فقراء، لا مهمتي. لا لا لا، صحاب الناظور فيهم ماشي اصحاب الناظور، المغرب كامل كاين اللي عنده كاين اللي ما عندوش، المغرب كامل ماشي على الناظور. هنا في قنيطره كاين اللي عنده كاين اللي ما عندوش. تمشي للجديده، تمشي لسيدي قاسم، تمشي لسيدي سليمان، تمشي فين ما مشيتي، في الغرب، في الشرق، الجنوب، فين ما مشيتي كاين اللي عنده وكاين اللي ما عندوش. اللي عنده كيبغي يبين خير وتبقى تابعو، وما يمكنش يبقى تابع. السيد كيبين الخير ديالو، الله يسهل عليه من عندنا حنا، الله يسهل عليه. هذا هو الواقع، راه كلشي كيدير، كلشي فرحان براسو. ولا انا كرهت انا يكون عندي الاموال وانا نجي ماشي الفنانة، نجيب ما نعرف، نجيب ما نعرف. والله تنعرض عليه محمد السيدي، اقسم بالله جا نعرض عليه يجي يحضر لي في العرس ديال ولدي ولا ديال بنتي، يكون عندي ديك الاموال ونبلبلها. ورانا كنجمع انا باش تعرفوا رانا خدام، كنجمع باش ندير بحال داك العرس، كلشي ديال الله. ها والله داكشي راه ديال الله. شوف البنكه اللي كتحكم، هذه واش ثقوا بيا، اقسم بالله والله ما عرفت شحال عندي، اقسم بالله. نقول لكم علاش، حيت داير كلشي على حساب، كلشي بسميت مرتي، كلشي هي، فهمتيني. نهار تبغي تجري عليا والله تا ما نبقاش، يبقى بحال قلت لك هادي مسكين ما بقى والو، والو لا ريال لا جدريال. والحمد لله، الحمد لله عندي مرأة وعندي وليدات وعايش حياتي وما عنديش مشكل عائلي، ما عنديش كاع مشكل. المرأة راه عايشة الحياة ديالها، الوليدات راه عايشة الحياة ديالهم، عادي المسكين عايش الحياة ديالو. الحمد لله عندنا مغاربة كنحماقوا عليهم، كنموتوا عليهم، الله يخليهم لينا، هما اللي هازين بينا مكبرين بينا وراه ديننا كاينين. الله يسهل عليهم من هذا المنبر، غير باش نوصل واحد الرسالة اللي هي كتقول عادل الميرود كنتقد، انا ما عمري ما انتقدت ولا انتقدت شي واحد الا انني كنحبو. واحد النهار انتقد داوديه على حساب البرنامج الشعبي، انتقدتها لان هي فنانة كبيرة على ذاك البرنامج، كبيرة بزاف، فهمتيني. يجيبوا مصطفى بورقون، هذا هو الواقع. الداوديه فنانة كبيرة، الله يعمر لها الدار، فنانة واعرة بصح، ما كنكذبوش، حنا كنهضروا اللي كاين. ومن هاد ابرا من هادشي كامل، الداوديه في القلب، الداوديه انسانه عزيزه وبزاف، وما عمري ما الداوديه اي حاجة تقول لي انا بالنسبة انا تقول لي حاجة الداوديه والله تنحترمها ونقدرها، لان انسانه فوق راسي وعلى عينيا والموت عليها، وديما كتبقى الداوديه ال top. هذا هو ال vrai. بهذه المناسبة ديال اطلاق الاغنية الجديدة ديك اليوم، ديالاش؟ الاغنية الجديدة اليوم سمعناك بان اليوم ان شاء الله، اليوم الاحد، اليوم 24، اليوم عندي مهرجان ديال القنيطره، يكون معايا طوطو، غنكون انا وطوطو الحمد لله. غتكون بالبلا، غنبداو مع 9:30 وطوطو غيبدا مع 10:30. غتكون بالبلا الناس ديال القنيطره، كنقول لكم مرحبا بكم. الحمد لله، الحمد لله جا واحد العامل اللي رد هاد القنيطره جميلة، كانت جميلة وردها اجمل الحمد لله. وهذا العامل هذا يعني كيبغي الخير للناس، وانسان الله يعمرها دار، وانسان مثقف، وانسان كاين. من هذا المنبر كنعطيه كنوجه ليه التحية، لا هو السيد العامل ولا السلطات المحلية ولا السيد الباشا. وكنوه رئيسه المجلس البلدي لاله امينه الحروزه، الله يعمرها دار، انسان الحمد لله. قنيطره دابا دايرين بها ناس اللي عرفوا بقيمة قنيطره، وقنيطره ديما مسيطرة، وكتبقى قنيطره وحلاله ديما ال top. وانا كنفتخر لانني كننتمي، لان ماشي ولد المنطقة، وانما كننتمي لهذه المنطقة اللي هي القنيطره، لان هاد الناس القنيطره بناسها فيهم الخير، فيهم العز، فيهم الرجولة، والحمد لله ديما مهيبين القنيطريين، ونحماق عليهم والموت عليهم. ومن هذا المنبر كنقول لكم اجيو مرحبا بكم. اليوم غتكون بالباله في المنصة ديال القطار. هذا بالنسبة للناس ديال القنيطره. اما بالنسبة للجديد، جديد عادل الميلودي العنوان ديالو هو الحمق، عنوان حمق وسميتو الحمق، لان ما عمر شي واحد في التاريخ دار عنوان فهمتيني، في الفيلم ما كاينش فيلم ولا مسلسل سميتو حمق. كاين الهلفوت، كاين الهبيل، كاين المهبول، وكاين الحمق كايناش. الحمد لله عادل دار هاد الالتفاته، واول فنان كيغني على الحماق، كيعطيك يعني كنوصف الحمق كيفاش ولا حمق وكيفاش يقدر يرجع لعقله، غير بالنسبة للاغنية والكلمة اللي كتعاود اللي كتقال ما كتعاودش. الحمد لله ومرحبا بكم ديما من عند خوكم عادل الميلودي. كاين هنا قناة بلا زواق، وهذه قناة ما فيها، المهم هذه ما فيها لا زواق، وهذه مزوقه وهذه كاين هذه بلا زواق. المهم هذو الجوج قنوات نموت عليهم. عند خوكم الميلودي كنقول لكم دائما مرحبا بكم في اي ساعة في يلاه السي عمر، الدار دارك، انت راك عارف بلا ما نقول لك، انت ولد الدار والعائله، الله يعمرها دار تاع الشيري شحال هادي، الله يعمرها دار والمثلى بلا زواق وكل شيء ديال الله. مح عليكم.